بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مباركا. أما بعد، إخواني خواتي، الموضوع اللي جيتكم به اليوم وهذا الفيديو هو موضوع كالعادة حاجة وجعتني في قلبي لازم نقولها. فالموضوع يا إخواني فيه خطورة، وهو عبرة لمن يعتبر أو لمن لا يعتبر، كيف كيف، اللي حب يعتبر يتفضل ولمن ما يعتبرش كذلك. فالفيديو هذا اللي راح نديره هو أنه صرا شجار ليلة البارحة، هوشة كما احنا نقولوا، بين مغربي وجزائري، وتطورت الكلمات والأحاديث وكذا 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 حتى وصلوا حتى راح يتلاحوا لبعضهم. علاش؟ من اجل الشيء اللي راه يصرى يا اخواني، وال politique، والناس اللي راهي دير في التحريض، والناس اللي راهي دير في فيديوهات وتقيس بها ناس بلا ما تدري، وتنوض بها مشاكل بين الناس باش هما على بالهم بلي اهدافهم راح يتحققوا اذا خلقوا هذه الفتنة، واذا خلقوا هذه ودخلوا هذه السياسة، سياسة تفرق تسد، فهما اللي راح ينجحوا. ولكن الحمد لله، والامر الحق يا إخواني حتى إلى الطلاق. الحمد لله أنه ما تقالش هذه الكلمة، ما تقالتش، ولكن تقالت بطريقة أخرى. الجزائري متزوج من مغربية، وهذا أخوها اللي تهوش معاه، فقال له لا عندك النيف هز أختك مثلا، هكذا قال، لا عندك أختك، لا عندك النيف هز أختك. فالاخر قال له ما كانش مشكل. فالحمد لله انه كانت يعني ناس ثم ورجال، والحمد لله، وعدلوا الامور، ورحنا مع السيد وشربنا قهوة واستقهوينا كذلك، واخينا بيناتهم، وقلنا لهم كذا، وهذه مش حوايج normal ما تصراش، وانت كذا، وانت مسلم، وانت هذيك، وانت هذيك، حتى الحمد لله تعانقوا بين بعضهم اخواني، وحتى انهم بكاو وقالوا كيف نلحقوا هذا الشيء، وهما كما يقال كانوا هكذا، يعني الموس ما يدخلش بيناتهم، شوف، ولكن الشيطان دخل بيناتهم، وكذلك الشياطين الذين اللي راهم يديروا في الفيديوهات ويزرعوا في الفتن هم اسباب ما يحدث لكل جالية. الاسباب نتاعها اللي راه يحدث هو هؤلاء الذين راهم يزرعوا في الفتنة ويزرعوا في سياسة تفرق تسد. اخواني المغاربة، إخواني الجزائريين، إخواني التونسيين، نحن إخواني خواتي، نحن مسلمين، نحن إخوة، كما قال الرب سبحانه عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك بين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. يا مغربي ويا جزائري ويا تونسي ويا مصري ويا ليبي ويا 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 عربي ويا مسلم، كيفاه ما تفيقش وما تفطنش؟ احنا ماذا الحاجة اللي تجمعنا احنا هي وش هو الحاجة اللي تجمعنا؟ تجمعنا هي كلمة لا إله إلا الله، نحن مسلمين. هذه الكلمة هي التي تجمعنا ولا يجمعنا شيء آخر. نحن إخوة، المسلم أخو المسلم، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. كيفاه اليوم نجيو ونديروا فيديوهات ونحرضوا الناس ونسبوا الام نتاع واحد ونسبوا الاب نتاع واحد، والاخر يقلب له بالسبان، والاخر يقلب له بالشتم، والاخر يقلب له روح شوف بلادك، والاخر يروح يقول له شوف اختك، والاخر يقول له شوف امك، والاخر يقول. وتطورت هذه الالاعيب يا حفيظ يا ستار الله، وهذه الفتن استحوذ عليهم الشيطان فانساهم ذكر الله. لو كان هذو الناس اللي راهم لاتين بالناس ولاتين بالمشاكل ولاتين باشعال النار والفتنة، كون راهم لاتين غير بدينهم برك، كون راهم لاتين غير بدينهم راهي نجحت الامة كلها. كون كل واحد منا راه لاتي الفيديوهات اللي راه يدير فيها والسبان والشتم وهذيك، كون راه لاتي بنفسه برك، يصلح نفسه، يروح يرقع صلاته، يروح يصلي النوافل، يروح يصوم، يروح كذا يصدق، يروح يجبر خاطر واحد، يمنع واحد، الى اخره. والله العظيم ما تلحق. كيفاه اليوم صفات الامور بهذا الفتن، صفات الى الطلاق. هؤلاء الناس اللي راهم يديروا في هذه الفيديوهات، شوفوا وراكم لحقتوا، وراكم لحقتوا انكم تفرقوا بين العائلات، تفرقوا بين العائلات. ما تخفاكش ايها العربي، ما تخفاكش ايها المسلم، ما تخفاكش يا مغربي، يا جزائري، يا ليبي، يا مصري، يا ما تخفاكش انه هنا في اوروبا نصف الجالية راهي مزوجه من بعضها البعض. مغربي مدي جزائرية، جزائري مدي مغربية، مغربي مدي تونسية، تونسي مدي مغربية، تونسي مدي جزائرية، جزائري مدي تونسية، مدي مصرية، مدي ليبية، مدي كذا مدي كذا مدي كذا، وتخلطت وجاو اولاد وجاو اجيال. وهذه باينة من بكري، مش من اليوم فقط، من بكري. راهم كاين عندهم ولادهم كبار، كاين حتى اللي راه في 60 سنة. كيف تحوسوا تخلقوا هذه المشاكل وتفرقوا بين هؤلاء العائلات؟ ما تنساش راه هناك اجيال تحوس تغرس في اذهانهم، حتى هذا الشيء تحوس تغرسه في اذهانهم. علاه؟ لماذا؟ لماذا؟ على جال ال j'aime، باش تدي ال j'aime، دير فيديو ما كذاك برك باش تدي ال j'aime، تخلق فتنة. والى من خلقوا هذه الفتن نقول لهم والله ان لكم احنا رانا بالمرصاد، والله واقفين لكم بالمرصاد، والله كل ما جرت حاجة ولا كش ما صرا حاجة نوقفكم بالمرصاد وما تصراش هذيك الحاجة. ونزيد نقول لكم انه الجالية هنا في اوروبا يعني الحمد لله رانا خاوه، والحمد لله مغاربة مع الجزائريين مع التونسيين، نتلاقاو نشربوا قهاوي، نتلاقاو في المساجد، نسمعوا الدين، نسمعوا الدروس، نتفارقوا بالسلام، نتفارقوا، والحمد لله، والحمد لله، الحمد. اولادنا يروحوا يجيو مع بعضهم، الحمد لله، الحمد لله. راكم غير تزرعوا في الفتنة باطل. لماذا؟ لان الشيطان انساكم انفسكم، وليتوا تلتاو غير بالناس، لاتين غير بالناس. كيفاه يا عجابه، كيفاه يا عجابه، كيفاه يا عجابه تحقوا الامور الى انكم تفرقوا بين الناس، تحوسوا تخلقوا مشاكل، انه الاب ما يهدرش مع ابنه، انه الام ما تهدرش مع ابنها، ما تهدرش مع جارتها، ما تهدرش مع. عيب وعار، عيب والله، عيب وعار. احبسوا شوي من هذه الفيديوهات، ازرعوا المحبة، ازرعوا لم الشمل. هذا هو الغرض المسلم، هذا هو الشيء اللي يقدر يديره المسلم. المسلم ما يفرقش ابدا ابدا، لان المسلم اخو المسلم. وعلى بالكم ما يسبوا ما يشتموا ما يقولوا ما والو. كيف احنا يا عجبا ملي يطلع النهار وحنا هذا مغربي يقول للجزائري انت خبيث، وانت كذا، وانت هذيك، وانت كون رحت منا، وانت كون شفت منا، وانت الرئيس نتاعك، وانت الجنرال نتاعك، وانت ما يلبش، وانت. يا ولدي عيب وعار، عيب وعار. احنا الدور نتاعنا كشعب لازم نلموا الشمل بين بعضنا، ما نقيسوش بعضنا. هذا هو الغرض، لاننا مسلمين توحدنا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. أخزيوا الشيطان يا ناس، بركاكم من هذا الفيديو تاع الفتنة، وبركاكم من هذا الفيديو على رانا إخوة يا خاوتي، رانا خاوة خاوة والله العظيم. هنا تلقى ناس حق ربي يجريوا معاك، مغاربة أو جزائريين أو تونسيين، ما شاء الله نتعاونوا في بعضنا كذا. ما هذيك قفة رمضان يروحوا يهزوها الناس، ما يسقسيه لا جزائري ولا مغربي ولا تونسي ولا منين جيت، ما على بالو. مسلم أنه يقول لا إله إلا الله حتى وإن كان كافر، والله ما يسقسوه، يهز طلعه ويروح. هذا هو الإسلام، ماهوش باش نفرقوا بين بعضنا يا جماعة. كيف توصلنا باش نفرقوا بين عائلات؟ عيب وعار والله. خطركش هذا كل من الفيديوهات نتاوعكم اللي راكم ديروا فيهم. كاين ناس راهم عندهم اغراض يا جماعة، افهموا باللي كاين ناس يحبوا ينوضوا مشاكل عن طريق الفيديو، يخلقوا فتنة منه، والشعب يولي في بعضه من مكرفص، وهذا رايح مع هذا، وهذا رايح لهيه، وهذا رايح لهيه، وهذا يقول في كلام، وهذا يسب، وهذا يشتم، وهذا لماذا يا اخي؟ علاه؟ علاه احنا اخوه؟ تحوس تقتلني، تحوس نقتلك، علاه؟ لماذا نوصلوا لهذه الامور؟ لماذا؟ علاه؟ لازم تحافظ عليا ونحافظ عليك، لازم تبروتيجيني ونبروتيجيك. هذا هو الاساس، تحميني ونحميك. الكلمة الطيب. افطن افطن يا جزائري، وافطن يا مغربي، وافطن يا تونسي، وافطن يا عراقي، وافطن يا مصري، وافطن يا ليبي، وافطن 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 يا عربي، وافطن يا مسلم. افطنوا يا جماعة، خليكم من هذه الفيديوهات تاع الشتم والسب، خليكم من هذه الفيديوهات نتاع بلادك وبلادي. اتقي الله، هذه ارض الله، mais لا ارضي لا ارضك لا ارض المغرب لا ارض الجزائر لا ارض تونس لا ارض، هذه ارض الله. كنت تخمم برك، هذه ارض الله. احنا خاوه يا جماعة، ماناش عديان باش نعاديو بعضانا، باش نسبوا بعضانا، باش نشتموا بعضانا. عيب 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 والله عيب. وزيد الفتنة، خليكم الفتن اللي راه يدير في فيديوهات الفتن يا جماعة. حبسوا حبسوا واتقوا الله، اتقوا الله، بركاكم من هذا الوسمو اللي راه يدير هذا الشيء. راه عنده اغراض يا جماعة، راه يحوس يخلق مشكل بين المغرب والجزائر، يحوس يخلق بين كذا وكذا. هذه المصيبة اللي يحوسوا يديروها، بصح لن يصلوا، ما يلحقوش والله ما يلحقوا. خاطركش النية نتاعو، النية نتاعو مش نيه نتاع لم الشمل، فهمت؟ لو الناس راهي لاتيا بدينها كيما راهي لاتيا بهذه الفيديوهات، كون راه كل واحد نجح. شوف الناس في المسيرات والامور، تمنينا لو المسيرات اللي راهم برا يا جماعة يكونوا في الصبح، هذاك الشعب اللي راه برا في المسيرة يكون في الصبح، في صلاة الصبح، فهمت؟ في صلاة العشاء. هذا هو فهمت؟ وراك رايح انت، راك رايح الى العذاب، راك رايح الى القبر، راك رايح الى السؤال. شبيك؟ اتقي الله، اتقي الله يا جماعة. إن شاء الله بربي نوصيكم، إذا شفتوا إنسان يا إخوتي يدير في هذه الفيديوهات، كومونتيو له، قولوا اتقي الله، ما تقولوش ما تسبوش أو كذا، قولوا اتقي الله، اتقي الله في هذه الأمة. نحن أمة، مغربي عربي جزائري تونسي مصري كذا وكذا، أمة واحدة، نحن أمة واحدة. واعتصموا بحبل الله جميعا أو نكل ولا تفرقوا. ما تفرقوش يا جماعة، كيف تحوسوا تفرق؟ ربي يقول هكذا وانت تحوس تفرق. يا حرام عليك تفرق بين زوج، حرام حرام. ربي قال والصلح خير يا سيدي، خير من امور تاع تفرق بين زوج. نسأل الله العفو والعافية، ونسأل الله أن يوفقنا لما فيه الخير، وأن يجمع شملنا ويوحد صفوفنا إن شاء الله يا ربي، واسترنا يا رب العالمين، ولا تفضحنا يا رب العالمين، وكلنا جارا من كل شر، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك يا ربي. يا ربي لم الشمل بين المغربي والجزائري والتونسي والمصري والليبي والعراقي والأردني والكويتي يا رب العالمين يا رب، والسعودي والعربي والمسلم وكل مسلم يا ربي، لم الشمل يا رب العالمين. وإن شاء الله، وإن شاء الله نشوفوا تخرج نتيجة إن شاء الله يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين.